والله اليوم لا نتحركها، والله ما نعدي نهار كامل راقد. قلت لكم والله لا عيدي عيد، لا فرحتي فرحه، لا كدويتي كدويت، لا حبي حب، ما يتفكرني حد، ما يدور بيا حد، لا عندي لا اهل لا مالي لا صحاب لا حبيب لا قريب لا بعيد، ما عندي شيء. من الاخر اليوم فهمت اللي انا ما نملك حتى شيء، ما عندي حتى شيء، وما نعني حتى شيء حتى انسان. يلا على الدنيا السلام، على الدنيا السلام. message لي message تخسروا فيا. كيف الصبايا، لو واحدة فيكم هكا كتبت لي راني توا صحيح، توا باش تكتبوا لي كلكم bloque. لو واحدة حطت message، لو واحدة قالت لي happy Valentine's Day، حتى واحدة فيكم حتى بالكذب تجوا تحلوا كشخكم، تضحكوا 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 وتهزوا رواحكم وتمشوا. هذا فاش دعاب كل شيء وفي الربح فيكم، نشيخ فيكم، نعطي فيكم في les bons plans، نعطيكم في كل شيء، نعطيكم في طاقتي، حياتي الكل عندكم انتم. وبعد هذا باش تكافوني، هذا باش تكافوني. هربت من ال application ات الكل ومشيت للتويتر، حتى تويتر يهبطوا فيه كان على العيد هذا اللي انا ما نحبش نقول حتى اسمه. شوف هذه صاحبها هذه لا تسلا، انا كي نخرا ونزيد اخرى حتى كاترين ما فماش، خليني ساكت.